السلام عليكم. العصير الاخضر من افضل المشروبات اللي كتساعد الجسم في التخلص من السموم، كيقوي مناعة الجسم بحيث كيحتوي على كمية مهمة من الفيتامينات والمعادن والمغذيات الاساسية للجسم ومضادات الاكسده. كيأثر على الجسم من الداخل والخارج بحيث كيحسن من نضاره البشرة وصحة الشعر والاظافر والجلد. لتحضير هذا العصير غادي نحتاج جوج حبات ديال البرتقال متوسطة الحجم. البرتقال غني بفيتامين سي، كيقوي المناعه، كيمنع تلف الجسم ويقي من التجاعيد. ايضا غادي نحتاجو كمية من البروكلي، كيحسن صحة القلب والشرايين، كيحافظ على صحة العظام وكيمنع الهشاشه لاحتوائه على الفيتامين ك وفيتامين او. غادي نضيفو كذلك بضع اوراق ديال السبانخ، كينظم لينا ضغط الدم، كيساعد في الحفاظ على نشاط الدماغ، غني بالفيتامينات والمعادن. نضيفو المعدنوس او البقدونس، كيتعتبر من الاغذية الفائقة الجوده، كيساعد على التخلص من الماء الزائد والمحتبس في الجسم، كيعزز لنا صحة الكبد. من بعد غادي نضيف نصف لتر ديال الماء ونمزج العناصر مع بعضها جيدا في الخلاط الكهربائي. هذا العصير مفيد للناس اللي كيعانيوا من فقر الدم ونقص في المغذيات الأساسية وانخفاض الطاقة والحيوية خلال اليوم. ممكن تشربوه من 3 إلى 5 مرات في الأسبوع، كيعطي نتائج ممتازة. بالصحة والراحة.